سلام الله عليكم أحبابي، وتحية مجددة لكم أينما كنتم في حلقة جديدة ومنظر طبيعي جديد بطريقة الفنان بوبروس. سنتعلم رسم المنظر الطبيعي وبطريقة رائعة وسهل أحبابي، فدائما شدوا معي الرحال ودائما تابعوا معي. اللون الأزرق والبنفسجي والأسود وشيء من الأحمر، فرشاة العريضة، طلاء السماء كالعادة. دائما لاحظوا درجة اللون في السماء والطريقة ديال توزيع اللون الفوق في السماء بطريقة سلسة كالعادة، ولاحظوا المساحة اللي غياخد اللون. ثم الفرشاة العريضة والماء، دور الماء هنا غادي يحاول يسيح لي الصباغة ويعطيها مساحة أكبر باش ندمج اللون القادم إن شاء الله. لاحظوا اللون الأحمر ولاحظوا الدرجة. خديت هذا اللون جاهز، ولكن إلا بغيتوا تجهزوا هذا اللون الأحمر والبنفسجي كيعطيكم لون شبيه بالقرمزي ولكنه أحمر. الدرجة تباع عند أصحاب العقاقير كيف ما كتعرفوا أحبابي. ثم كندمج اللون، كندخل اللون الأزرق في الأحمر وبسلاسة بالفرشاة العريضة، ونحاول دائما نضبط الفرشاة ونهيئ دائما الفرشاة لاستقبال الألوان. اللون الأصفر والفرشاة دائما نفس الفرشاة، كندير طلاء لتحت على مستوى خط الأفق وندخله في اللون الأحمر، نعطيه مساحة بحيث كي ينتهي لي في نص اللوحة ديالي كيف ما كتشوفوا. كندمجه وكندخله في اللون الأحمر، ثم كنعاود نكرر اللون الأحمر باش ندمجه مع اللون الأصفر. لاحظوا كيفاش غندمج اللون الأحمر مع الأصفر هنا باش يعطيني تدرج لوني جميل ويبان اللون ديال السماء متدرج بطبيعة الحال، لون يدخل في اللون. مرة أخرى كنجيب فرشاة مبللة وكندمج اللون الأحمر مع الأصفر. لاحظوا الطريقة ديال الإدماج السلسة السهلة البسيطة. الآن غندير طبقة ديال اللون الأزرق بإضافة الأبيض، وكنديرو وسط ما بين الأحمر والأزرق باش بدوره يعطيني التدرج كذلك ويبان التدرج جميل ورائع وينسجموا الألوان. لاحظوا طبقة اللون. الآن اللون الأحمر والبنفسجي غندير واحد الخليط بيناتهم باش ندير سحب. لاحظوا غيعطيوني لون شبيه بالقرمزي ولكن ماشي قرمزي حقيقي. لاحظوا الدرجة بني يميل إلى الأحمر والقرمزي. لاحظوا الدرجة ديال اللون، ولاحظوا طريقة ضربات ديال الفرشاة كيفاش كندور الفرشاة باش نصنع وباش نرسم سحب كيف ما رسمهم الفنان بوبروس. لاحظوا والطريقة ديال الضربات كطريقة الفنان بوبروس تماما، طريقة سهلة. يكفي أنك تدور الفرشاة وتعاود تدمج اللون وتوزع اللون بشكل خفيف وجميل في المساحة. لاحظوا دائما الإدماج بالفرشاة. الآن اللون الأسود والأحمر والأخضر والبنفسجي والأصفر كندير البساط الآن تحت، غتكون مروج وأشجار تحت المساحة تحت كلها غادي نديرها بنفس اللون. لاحظوا كنمشي بخط أفقي ومموج بطبيعة الحال. غادي نراعي التضاريس ديال المنظر اللي غادي نرسم. هناك تلال صغيرة وأعشاب غتبان على مستوى خط الأفق. لاحظوا درجة اللون، يعني خليط من الألوان، الأحمر والأسود والبنفسجي والأصفر والأخضر. عطاني الطبقة. ممكن ندير نفس يعني الكمية ديال أي لون، ونبدأ الآن الرسم في أشجار. لاحظوا طريقة ديال رسم الأشجار بنفس اللون، يعني اللون ديال البساط لتحت غنبدأ ندير به أشجار، وغادي ندخل اللون البنفسجي بقوة في هاد الأشجار باش يبان انعكاس ألوان السحب والسماء على الأشجار، لأن في المقدمة ديال خط الأفق
كيف ما كتشوفوا. لاحظوا الضربات ديال رسم الاشجار بالفرشاة الانجولو الجميلة الكبيرة. لاحظوا الضربات دائما، ولاحظوا راكم كتشوفوا اللون البنفسجي كيفاش كيعطي يعني الاضاءة ديالو. وكنديرو بخفة، نحاول ما امكن نوضعو بخفة كيف ما كتشوفوا. والاشجار ستكون في المقدمة ديال خط الافق. الان غنضيف على نفس اللون الاسود باش ندير جذوع رقيقة بفرشاة لسان الطير. لاحظوا الطريقة الانسيابية او المنسابة في رسم الجذوع الرقيقة اللي غتبان في الاشجار اللي في خط الافق كيف ما كتشوفوا. دائما هاد فرشاة لسان الطير جميلة في رسم هاد الجذوع الرقيقة دائما، واستعملها دائما. وغادي نعمم الجذوع على الاشجار كلها اللي كاينه في خط الافق، ثم نزيد جذوع اخرى. الان غنبدا في رسم الاضاءة في الاشجار باللون الاخضر وبالفرشاة اللي كتشوفوا احبابي. لاحظوا درجة اللون الاخضر الاولى، بطبيعة الحال هذه الطبقة الاولى اللي غندير ديال الاضاءة. ولاحظوا الزوايا اللي كنوضع فيهم اللون ديال الاضاءة في الاشجار باش نبين الانعكاس الضوئي وتبان المؤثرات ديال الانعكاس الضوئي. وهذه كيف ما قلت الطبقة الاولى، مازال غادي نزيد طبقة اللي غادي تختم ليا يعني التناسق اللوني ديال الغروب كيف ما كتشوفوا. لاحظوا دائما بنفس الطريقة كنضرب من الفوق وكنتم جاي، ونخلي دائما واحد المساحة ديال اللون الظل ما بين القطعة والقطعة ديال الإضاءة وديال اللون الأخضر. ما كنملأش يعني الشجرة كلها بنفس اللون، كنخلي واحد المساحة ما بين يعني الزاوية والزاوية باش تعطيني أشجار لها أوراق وكتبان في شكل واقعي وممنطق. لاحظوا الضربات دائما بنفس الطريقة، ما كنغيرش، كنمشي بنفس الوتيرة وبنفس الضربات وبنفس الحجم ديال الضربات وبنفس الزوايا وفي نفس الزوايا. لاحظوا دائما بالفرشاة الجميلة الرائعة اللي كتعطيني هاد الضربات. الآن غيرت طبقة اللون، زدت اللون الأصفر، وغنبدأ في رسم مروج تحت في الأرضية، لأن هاد اللون اللي ضفته خاصني نهيئو للانعكاس الضوئي اللي فيه الأصفر أكثر واللون الأحمر، غيعطي واحد الشكل ديال لون الغروب شيئا ما. وغنبدا ندير فيه مروج مسطحة. ولاحظوا الفرشاة اللي كتعطيني مثل هاد الضربات. دائما أحبابي اختاروا الفرش اللي كتساعدكم في صنع الموتيف في الرسم. هاد الفكرة حاولوا ما أمكن تركزوا عليها، وحاولوا ما أمكن تاخذوها بعين الاعتبار، لأن لكل فرشاة أو لكل ضربة ولكل موتيف نوع من الفرشاة. فرشاة كتساعد بشكل كبير في نوع الضربات كيف ما كتشوفوا الآن. ولاحظوا اللون يعني غيرتوا على لون الأشجار، لون فيه اللون الأصفر اللي كيوحي إلى لون السماء. وكنمشي للكتل ديال الأشجار اللي كاينة على خط الأفق ونعطيها كذلك الإضاءة من هنا وهناك حتى تبان السلسلة ديال الحشائش تحت في الأرضية والأشجار. ولاحظوا الفرشاة كيفاش كتعطيني الموتيف، ضربات قليلة وخفيفة وجميلة كما ترون، ودائما بنفس الوتيرة كنمشي وبنفس الطريقة ديال الضربات، لا أغير تماما، كنغير اللون فقط. وانتم غتشوفوا كيفاش غيكون تغيير ديال اللون في الضربات ديال الزوايا ديال أي لون أو أي منطقة من المناطق ديال المنظر الطبيعي. ولاحظوا خلفية الأرضية كما ترون كتعطي واحد الاندماج مع اللون الأخضر رائع ورهيب، وكيزيد عليهم الانعكاس الضوئي ديال ألوان الغروب.
دائما الاختيار ديال الالوان لكم يا احبابي. حاولوا تختاروا الوان اللي تساعدكم باش تعطيو مناظر جميله في الرسم. كنحاول نعمم اللون الاخضر في المناطق اللي فيها يعني الظل، وبطبيعه الحال راني كنحافظ دائما على المساحه ديال لون الظل. وبنفس الطريقه على الجهه اليمنى كيف ما كتشوفوا، وبنفس الفرشاة ونفس الضربات، واللون الاخضر والتوزيع ديالو وطريقه التوزيع ديالو. كنحاول دائما نمشي بطريقه هرميه، ودائما احبابي مع نفس الطريقه كما ترون احبابي. وحاولوا تلاحظوا احبابي يعني جمال اللون الاخضر في الخلفيه تحت والفراش تحت، اللون البني الغامق كيفاش كينسجم مع اللون الاخضر الفوق. لاحظوا لون اخضر جميل جدا، خصوصا مني غادي ان شاء الله نختموا باضافه لون اصفر. لاحظوا يعني الطريقه الهرميه باش رسمت هاد المروج. غادي تشوفوا المنظر العام ديال المروج وكيفاش رسمتهم بطريقه هرميه. يعني الوسط غتكون طريق، وغيكون يعني المروج بيناتهم طريق. الان اللون الاخضر بنكهه الاصفر، يعني ضفت على نفس الطبقه اللون الاصفر باش نعطي انعكاس الوان السماء على اللون الاخضر. وغنبدا في كل زاويه من الزوايا اللي وضعت فيهم اللون الاخضر غندير اللون الاصفر من الفوق بنفس الطريقه وبنفس الوتيره وبنفس الضربات وبنفس الفرش كما ستلاحظون احبابي. ولكن دائما نحافظ على المساحه ديال اللون الاول، ندير اللون الثاني اللي هو اصفر، ونحافظ على اللون يعني الاول في جميع العناصر ديال هذا المنظر الطبيعي. كنضرب اللون من الفوق فقط باش يعطيني الانعكاس الضوئي ديال اللون الاصفر اللي في السماء، لان اللون الاصفر طاغي على لون السماء، بالتالي غيعطي الانعكاس ديالو على المنظر الطبيعي. وهذه المساله بديهيه لان الالوان القيمه ديالها يعني في المساحه ديالها في المنظر الطبيعي. كل لون كياخذ مساحه يعني كيكون طاغي في المنظر الطبيعي، وهذه معلومه جديده لاحبابي. لاحظوا دائما من الفوق وكنخلي اللون الاخضر لتحت. لاحظوا كانني كنوضع خط فقط، ولكن كندخل باللون شيئا ما في الاخضر ليعطيني دائما ديك اللسعه ديال الضوء في المروج كما تلاحظون. وكنمشي على جميع الزوايا اللي في المروج اللي في هذا المنظر الطبيعي وبنفس الفرشاة، لان هذه الفرشاة كتعطيني يعني موتيف ديال المروج بشكل جميل كيف ما كتشوفوا، دقيق، وكيحدد ليا دقة المروج في المنظر كيف ما كتشوفوا. وغنتقل دائما للجهة اليمنى بنفس الطريقة دائما من الفوق، ونحافظ على المساحة ديال اللون الأخضر، ونحافظ على دائما لون الظل تحت باش يبقى يعني التوزيع اللوني معقول في المنظر الطبيعي. لاحظوا دائما بنفس الطريقة، وكنوزع دائما في المساحة اللي فيها الإضاءة. وبطبيعة الحال هذا المنظر كله مضيء ومنعكس عليه المنظر ديال لون السماء اللي هو غروب، وفيه اللون الأصفر بطريقة كبيرة، اللون البنفسجي والأحمر والأبيض. لاحظوا غنزيد عليه اللون الأسود باش نبدا ندير في الإضاءة في الأرضية. لاحظوا درجة اللون، وغنديرو بالفرشاة العريضة في الأرضية لتحت في الطريق. لاحظوا الضربات المسطحة بخطوط أفقية منعكسة غتعطيني الموتيف ديال الطريق كما سترون. وبطبيعة الحال هذا اللون منبثق من اللون الأرضية تحت.
وان كان ما فيش بزاف ديال الالوان، ولكن دائما كنديرو بنفس العائله ديال اللون تحت باش يكون هناك انسجام في الالوان. ثم غادي نحاول نضيف اللون الابيض على نفس الطبقه ديال اللون ونديرها من الفوق كلسعات ولمسات من الفوق تعطيني الاضاءه ويبان الموتيف ديال الارضيه وديال الطريق. الان اللون الاسود والاحمر، غندير جذوع ديال الاشجار، شجرتين كبيرتين في المقدمه ديال المنظر. لاحظوا كنديرهم يعني متوازيين، وحده متوازيه مع الاخرى وبحجم متوسط، يعطيوني منظر العام ديال المنظر ديالي المكتمل. لاحظوا اللون وقوه اللون، يظهر بانه لون اسود ولكن خليط من اللون الاسود والاحمر كما قلت. ولكم الاختيار في ان تضيفوا اللون البنفسجي، لانه كذلك كاين باطق من الالوان اللي كاينين في المنظر الطبيعي ديالي. كاين اللون البنفسجي، ضروري نزيدوا اضافه للون البنفسجي. الجذوع بفرشاه لسان الطير كيعطيني الانسيابيه، وكتبان الجذوع الرقيقه جميله، تعطي لي شكل الاشجار منظر رائع كما ترون احبابي، وبانسيابيه وبسلاسه كنوضع الجذوع ديالي الرقيقه الجميله. ثم باللون الاسود والاحمر والابيض والبنفسجي والاخضر كنضيف بنفس ربما طبقات الجذوع، كنضيف عليهم الابيض باش يعطوني هذا اللون. كنديرو على اليسار بلون خفيف، وعلى اليمين غنزيد ندير فيه العمق ديال اللون الاسود كيف ما غتلاحظوا الان، باش يبان هناك ظل وضوء في البدايه في لون الظل، ومن بعد نهيئ الوان الاضاءه الاخيره اللي غتختم لي المنظر بفرشاه عريضه غتعطيني. لاحظوا اللون كيفاش غيبان عميق. الان اللون الاحمر والاسود غندير اضاءه للجذوع في الجانب الايسر من كل جذع شجره كبير، وبطريقه سهله كنديرو بالفرشاه مسطحه، فرشاه الانجولو، باش يعطيني الاضاءه. وكندير طبقه واحده ديال اللون فقط، ما غاديش يكون مضيء، لان الاصل في هذا المنظر اصلا يعني لون غامق، لون الغروب. الان الاخضر والبنفسجي غنديروا الاضاءه ديال الاشجار على الجوانب. لاحظوا ضربات من الفوق فقط كيف ما درت في الاشجار الاولى. لاحظوا الضربات من الفوق كتعطيني اضاءه لاوراق الاشجار بطريقه سهله، وكنحاول نختار مساحات ديال الاضاءه ما نتقيدش احبابي، عاد تكون يعني الاضاءه معقوله في الجوانب المعقوله اللي غتعطيني انعكاس حقيقي في المنظر، ونوزع بطريقه يعني جميله ومعقلنه وبسهوله. كنزيد اللون الاصفر باش ندير اضاءه اخيره، وكنضرب من الفوق بخفه وبرشاقه وبراس الفرشاه، وبهكذا نكون يعني ختمت المنظر ديالي بطبقه من اللون مضيئه تميل الى المنظر ديالي. احبابي في الله، كنتمنى من الله تكونوا استفدتم من الدرس. ما تنساوش دائما الاشتراك والضغط على زر لايك والبارطاج. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.